علاش خارج؟ باش ندور باش تكتشف في العالم من هنا ولا من لهنا؟ هادي قال لك راسك وصافي، زعما ماشي شي حاجة ما تكتشف. OK bien sûr. ها قال لك راسك. ماشي قال لي راسي، بنادم محتاج يدور يشوف يخرج. خصك تخدم اصاحبي، ماشي تبقى تدور راسك صافي. خصك تخدم في البيرو دير شي حاجة. خدمت وطلعت ليا خدمة في راسي. واش كتاكل باش كتعيش؟ دير كريدي في الطوموبيل، دير داسيا، شري في الطوحه. justement راه انا هارب من هادشي. ولا صاحبي ولا، خصك تكون انسان منتج، ماشي تبقى تدور علاش كيفاش جيت منتج؟ لا ياش بنادم حر. لا كلشي حياتك بعدا عاد تشوف. لا خصك تخدم سميتو اش كيسميوه المجتمع. خدم راسك بعدا انت الاول عاد تكون مجتمع. ما كتخدمش اصاحبي كتمشي تاكل هضر الناس وتدور تسافر غادي. لا اصاحبي سمح لي partage كتلاقى مع ناس تبادل معاهم partage غير partage غير راه هما اللي كيبارطاجيو معاك، انت ملي كتبارطاجي معاهم كتعطيهم اصاحبي، انت غير كتصرف فابور connaissances كنتبادل معاهم الافكار. غادي جالي باش تبادل الافكار، تبادلوا معايا انا حداك اصاحبي. ماشي ما عندناش افكار بحال بحال. حتى حنا راه ما عندناش افكار بحال بحال، راه حنا مختلفين. شي نواكشوط كاع ما تلاقى بيا انا. شتي par exemple ملي مشيت نواكشوط تلاقيت مع بنادم اخر. راه ماشي اي حاجة كتشوف من بعد، راه ماشي اي حاجة خاصها تكون عندها genre une cause، ولا خاصك دير شي حاجة على قبل شي حاجة. مشيتي بعيد اصاحبي، مشيتي بعيد. لا زعما بصح سافرتي فين مشيتي بعيد. انا ديما مسافر. لا ديما مسافر مزيان، ولكن دابا انت في كازا. يلاه جيت 2 سيمانات. 2 سيمانات ما عجبكش الحال؟ شوية كعيتي. بغيت نرجع. ترجع للسنغال؟ pas exactement السنغال، بغيت نرجع بورت la route. فهمت. المرة الجاية فين باغي تمشي؟ حتى كيب. ها؟ حتى كيب. كيب؟ كيب تاون. كاب تاون مزيان هاد اللعيبة. كاب تاون. تجي هي في سميتو عندهم الارض بحال هكا وكاين السما، عندهم خصك تجي فيها الجبال ياك بحال هكا. بحال هكا فيها الشجر وداكشي. عرفت فيها الناس تاهي. شفتها. شفتها انا شفتها. جوجل فيه كلشي اصاحبي، ما كاينش واحد الصراحة. دابا انا ندير كاب تاون في جوجل، غندير Google Images غنشوف كاب تاون. لا ما تمشي حتى هادي راه تصافي، كاين اللي كتصاور غير à travers la photo. هو هادشي اللي قلت لك اصاحبي، شي documentaire تفرج في كاب تاون كيفاش عايشين. ما فهمتش كيفاش عايشين، ماشي بحال مشيتي وعشتي معاهم. ولاش؟ ماشي تبقى جالس في الدار، تبقى جالس في الدار. مزيان، انا تخلقت باش الدار باش نعيش، باش نكون tranquille، باش فهمتي خاصك تبقى راحة، خاصك تكون مرتاح، باش تكرفس اصاحبي كتعيش ديك الطريق بحال هكاك فهمتي. شي حاجة عزيز عليه تكرفيس، كاين اللي كيبغي يتكرفس، ما تكرفسش ما كيرتاحش. صعيبة اصاحبي. مشيتي تحس براسك عايش، comment tu vas te sentir vivant الا ما تكرفستيش؟ تاكل ناس فهمتي تهلا فراسك. كيطلعش لك بزاف باش تشنوري. لا بخير والله الا بخير. تاني متى تتموت. ها؟ تاني متى نهار ماشي سكيما ولا في حياته قناع نهار كامل. لا نقدر نكتب شي حاجة، نقدر ندير شي حاجة. ماشي تكتب، ماشي تكتب وانت ما خدتيش شي بنادم ما عرفتي ما شفتي. واش غندير بيها؟ اش غادي تكتب؟ نكتب على بطاطا، نكتب على شكاره، نكتب على شي حاجة، نمشي نسافر نكتب عليها، ولا نشوف documentaire ونكتب عليها شي. وانت هذاك ال documentaire شكون اللي قال لك داكشي اللي فيه بصح؟ الكاميرا مصوره تشوف وماشي في شكون اللي قال لك بصح الا ما خرجتيش وانت فيريفيتي براسك داكشي اللي شفتي. روادي زعما داكشي كامل اللي ماشي بصح، كيصوروا في الكاميرا تكذبوا علينا. ماشي شنو par exemple تقدر شي جبل فيه غير واحد ولا مدينة، ناخذ par exemple مدينة كاملة، مدينة كاملة فيها غير واحد زريده، وديك الزرده هي اللي مصورين لك في ديك المدينة، تقول لك ديك المدينة واعرة. ندير Google Earth من الفوق مزيان. كتمشي لداكار كتلاقى برد الحوم عندك في داكار. كامون الاولى مزيان. دابا انت في طوفيه في ال quartier ديالك تقريبا زعما ال secteur ديالك حط واحد دربو. بخير. انا دابا السكة ديالي بغا يجيب 3500 كيلومتر. لا هادشي يجيبك الله. هادشي يجيب فين ما مشيت من هنا حتى 3500 كيلومتر كنحس براسي بحال دابا غتلقاه تما. انا شي chez moi فهمت. هادشي يجيبك تجيب لينا الله كامل. راه شي طوره هي دابا فين نموت دابا الكازا كيفاش شي طوره هي فين دابا انت؟ Non, c'est pas chez moi, chez moi c'est partout dans le monde. العالم كامل ديالك. Normalement. C'est cool. Passeport حمر. لا ماشي كاع ماشي العالم كامل. La terre m'appartient. ها؟ La terre m'appartient. الأمم المتحدة أنت.